أولا عندنا ال couvre-lit تاع الليلة الأولى، ديروه من الأحسن في اللون الأبيض أو البيج أو ال rose. عندك couvre-lit واحد آخر تعودي تبدلي بيناتهم. عندك les draps، les draps كل ما كثرتو منهم كل ما كان أحسن، خاطش تحتاجوهم بزاف. كوفيرطة ادو زوج، وحدة تكون رقيقة وحدة تكون غليظة. عندكم ال rideau وال cache-rideau لل chambre. عندكم وسائد النوم اللي راح تفرشوه مع ال couvre-lit ومع ال drap. عندكم وسايد النوم راكم باينين ترقدو فيهم. وسايد الفراش راح تفرشوهم مع ال drap ومع الأخرى. عندكم وسائل الديكور هذوك تاع الريش مع ال tapis تاعهم ثاني يجو شابين، بصح ماشي شرط تشروهم. عندكم les cendriers، كاينين هذوك اللي راهم جايين شكل مربع، كاينين راهم جايين شكل بيضاوي. عندكم النابخوات اللي يجو فوق ال coiffeuse، كاين الفضي وكاين الذهبي. عندكم التلايق يجو في الخزانة. عندكم ال couettes ثاني ادو وحدة ولا زوج. عندكم الزربية، عندكم المطارح مع الغلاف تاعهم. عندكم شورات، وعندكم مضربات، وعندكم وسايد للشورات.